اذا انت مهتم بالخصوصيه والسناكات والحلويات مالك لا تفوتك هذه الثلاجات. هاي ثلاجات مخصصه للغرف نفسها يستخدمونها في الفنادق والغرف ايضا. حلو يجي مع فريزر فوق وتحكم بدرجه البروده ودبل زجاج عازل حراري وفيها بعد قفل عشان خصوصيه ايضا ومنتجاتك تكون في امان. هذا الحجم منها الوسط ايضا متوفر منها. تجي مع واحد شلف وايضا فيها فوق تجميد مساحه تخزين كبيره. وشوف الفينشنج مال الثلاجه شيء متعوب عليها بدوتي. تجي مع اضاءه ايضا LED. الحجم الكبير هذا مالها يكون على سعرها 550 درهم والحجم الوسط على 450 درهم. العرض هذا بس هالفتره. حياكم الله.